اجاني رجال شايب عرفني بنفسه، قال لي اني سيد نعمان صديق والدك حجي ناظم، سمعت بيك يوميا تسكر بالملاهي واللي دا تسويه حرام، سمعت ابوك زينة، وقال لي بانه ابوك كان ينطيني فلوس اوديهن السيد محمد باقر الصدر قبل لا يعدمني. معقولة؟ اي. وقال بانه هو بطل سياسة ورا ما عدمون السيد. هذا الحكي لازم تقوله لابوي. شو اقول له؟ اقول له لان يوميا اسكر بالملاهي اجاني رجال ونصحني وقال لي هذا الحكي من كل عقلك؟ هسه تعوف هاي السوالف التعبانة عاد. اقول لك انت بس لا ويا ابوك بالحزب. لا ويا ابوي ولا شيء، تدري بيا ما احب السياسة. متاكد؟ متاكد؟ شو سكتت؟ يابا هاي قبل كنت التقي بالقوميين والناصريين، وكنا مصدقين عندنا احزاب بالعراق. حلو، كلش حلو. شو عباك مو مصدق؟ دا اقول لك هاي قبل، يعني بال 68 كنت طالب. هسه عوفنا من هذا الموضوع. هذا الحكي شلون نوصله لابوي؟ اني ما علي، ما لي علاقة.